مرحبا بكم بالمركز الوطني في العرايس، معكم الاسعد المحواشي وعبد السلام الجمل، l'artiste عبد السلام الجمل. donc اليوم باش نستعملوا الماريونيت هذيا اللي هي marionnette triangle نسميوها. باش نستعملوا كرة خفاف، باش نستعملوا قماش 60 على 30 double على 2، باش نستعملوا الكارتون، باش نستعملوا من اليدين، خيط صناره، عينين، feutre، stylo والمقص bien sûr. باش نستعملوا منه الانف الخشب. نبداو مع بعضنا. ناخذ القماش على اثنين، OK، باش نقمروا نعرفوا وين النقطة نتاعنا وين باش نحطوا الراس نتاع الماريونيت نتاعنا. OK، نحضروا نقبة صغيرة من هون، هذاك بيدو. ناخذ قداش؟ ناخذ 3 4 سنتي من هو. شوية colle سي عبد السلام، شوية يسالش، voilà شكرا. اللي خذيناه هذا باش نحطوه فين؟ النقطة اللي قمرناها تشوفوها. OK، بعدين باش نعملو؟ ناخذو في نفس القياس نتاعنا، ناخذوه شكرا. OK، بسرعة ولات عندنا squelette تاع الماريونيت نتاعنا. ايش ينقصها تو؟ تنقصها العينين، ينقصها الشعر، ينقصها الفم والخشم. OK، نحطوها الماريونيت نتاعنا. OK، كيف ما العادة نجمو خط وهمي باش نعرفوا النصف نتاعنا وين، باش نعرفوا وين يجي الانف وين يجي العينين. تفضل سي عبد السلام. OK، الخشم في مكانه، الانف في مكانه. تو ناخذوا العينين زوز اللي هما المكان نتاعهم هون. شفت العين اذا كان نعملوها هكا ولا متغش، اذا كان هكا تعطيك حاجة، اذا كان في الوسط تولي neutre. ما عندها الانف في الوسط. هذم العينين كملناهم. OK، يبقى الفم نستعملوا ال feutre هذا باش نزينوا به الفم. تعرفوا الجاي توا ولا قطوط كان متغشش شوية، ما تو شقان فترة نتاعو هذا يظهر. OK، نكملوا نركبوا اليدين. كما قلنا ناخذوا القماش في النص كما هو، لكن الفوق ولوطه باش اليد تشد لنا مليح. تنساوش بعد اليدين هذوما باش ننقبوهم من هوني من الجهة هذه باش نجمو نربطو فيهم الخيط. OK، باش نجمو نحركو اليدين هذا، خاطر هلا التحريك هذا من اعلى الى اسفل. ناخذ قطعتين من الكرتون منقوبين حاضرين. تعطيني ال colle سامحني. ناخذ الوسط نتاعها وين باش نشدوها. نهبطو بها قريب 2-3 سنتي باش نجم نشدو. Donc اش مازال ناقصها؟ ناقصها الشعر، نسميو la coiffe. هي هكا كاملة، ناقصها الشعر باش نعملوا لها شعيرات. الشعر باش نعملوه المرة هذه، باش نعملوه من اللي نلفوا به تاع ال papier cadeau، تاع الكادوات في العيد bien sûr، باش تعطيو كادوات لامهاتكم ابائكم، نعرفش يمكن. Donc هذا باش نعملوا به. تفضل سي عبد السلام. OK يلا. عملنا لها شعر اصفر طويل شوي. ديما ناخذوا النص نتاعها ونحطوه. Bien. بالنسبة للأولاد ما يعرفوش يعملوا ال bouclier، بالنسبة للولاد نعرف يعملوا، يعرفوا. الولد يعطي لهم تعرف. يلا هاي تفضل كمل لها حواجبها.